يلا نعمل أكل للدايت شهي جدا ولذيذ جدا جدا جدا. دجاج مع خضرة وبطاطا مشوية، عنا البيستو عبارة عن حبق وزيت وثوم مطحونين، عنا البروكلي، قرنبيط وجزر وفطر. الدجاج نقعناه بالبيستو، الخليط اللي قلنا لكم عنه الحبق والثوم والزيت. عبينا طنجرة مي لحتى نسلق الخضرة، ضفنا كل الخضرة، بدنا نسلقها نص سلقة، ما تهروها، بدي اياها بس هيك نص سلقة أو ربع سلقة كمان. بنخليها على النار. بنجيب الدجاج، بنشيل صدورة الدجاج بعد أكيد ما نكون ناقعينهم بالخليط قلنا عنه. بنحط الخضرة على جنب. بهيدا الوقت بنكون عم نشوي بطاطا كاملة، بنلفها بورق الألمنيوم، بنفوتها على التوستر أو الفرن لنشويهم. يعني بدنا نعملها بطاطا مشوية حبة كاملة ما بنقشرها. مثل ما شايفين عم بضيف الملح والفلفل عليها، وأكيد حطيت زيت قبل بالأرضية لحتى نشويهم شوي هيك نشوحهم. وبدي أضيف بعد شوي عليهم للخضرة الخليط اللي عملته عبارة عن الحبق والثوم والزيت، وبقلبهم مع بعضهم. هيدا أنا عملته، فيكم انتو تشتروا خالص متواجد. ما تنسوا تقدموا على البطاطا اللي نحن خبزها ال baked potato ليك و sour cream وزبدة، وألف صحة. ما تنسوا تدعمونا، طبق كتير كتير جدا لذيذ، نتمنى دعمكم.